السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. لديك فرصة في شهر رمضان للتوقف عن التدخين والإقلاع عنه إلى غير رجعة، فأنت معد في هذه الأيام المباركة نفسيا وجسديا إلى الصبر والجلد. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول: لا ضرر ولا ضرار، فإن كل شيء فيه ضرر يجب إزالته، لأن الضرر منفي شرعا وعقلا. وهذه وصفة سهلة وفعالة من الممكن أن تساعدك في الإقلاع عن التدخين. كريم التارتر أو الجير ممكن أن يساعدك في تنظيف الجسم من النيكوتين. أعراض انسحاب النيكوتين من الجسم هي الغضب، القلق، الكآبة، نفاذ الصبر، صعوبة في التركيز، الأرق، الدوخة، السعال، وقرحة الفم. يعمل البوتاسيوم في كريم التارتر وفيتامين سي في عصير البرتقال على التخلص من السموم في الجسم، بما في ذلك النيكوتين، مما يجعل الرغبة الشديدة في النيكوتين تتبدد بشكل أسرع حتى تتمكن من الإقلاع عن التدخين بسهولة. الوصفة: ضع ملعقة صغيرة من كريم الجير أو التارتر في كوب، أضف إليه كوب واحد من عصير البرتقال، حرك بملعقة حتى يذوب كريم التارتر، ثم اشرب الخليط. نصائح: يجب استخدام برتقال طبيعي. تناول الخليط خلال الليل قبل الذهاب إلى السرير سيساعد في إزالة السموم من الجسم بشكل أكثر فعالية، حيث أن عملية الأيض تكون أبطأ أثناء النوم. اشرب هذا الخليط حتى لا يصبح لديك الرغبة الشديدة في النيكوتين. قد يستغرق ذلك من 7 إلى 21 يوم، وذلك يعتمد على عدد السجائر التي تدخنها يوميا. ملاحظة: كريم التارتر أو الجير يستعمل في صنع بعض الحلويات. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. أدعو الله أن يتقبل دعواتنا ويفرج هموم الأمة ويزيل عنها الغمة.